بابا بابا الله يخليك بابا، please اسمعني، اعطيني اخر فرصه. لا please ولا درنفيس، اسمع اقول لك ابني اقعد راحه، لا تسوي لنا مشاكل، فهمت؟ بعدين انا عندي شغل راح اروح القهوه، صار يومين ما مار له، اخاف الولد محتاج شيء. بابا بابا الله يخليك اسمعني زين، انا راح اسهل عليك مهمه، انا راح اروح قبلك واحكي ويا الناس. ايش راح تسوي؟ فهمني. شوف بابا الغالي، اني راح اروح وحدي لاهل الحب واقول لهم واخذ موعد وياهم واقول لهم بابا الغالي راح يجي يخطب الي. ابني تعال اقول لك، انت هالقد مالي ايدك من الناس بحيث ينتظروك تجي تخطب؟ ده اقعد راحه ابني، انت لحد الان البنيه ما شايفها. لا بابا لا، اني ملتقي بالحب وحاكي وياه، بس اني كنت بقتها شويه كنت مشنج وما قدرت اوصلها اللي اريده، بس اني هالمره يابا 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 شوف ابنك، شوف ابنك الحين ايش راح يسوي؟ انا اللي علي يا ابني اروح للناس واقول لهم اني ابو هذا الصبي، زين ان وافقوا اهلا وسهلا، وان ما وافقوا اقول لهم في امان الله. هذا الحلو كاتني يا عمه، فدوى ايش قد احبه ورده كمله. انت شلون عمتي بيا ما افتهمتي ولسه ما عجنتي يا عمه يا عمه. هلو عمه مغايب، ها شبيك شو اليوم روحك تلوب؟ زول عليك محسود. لا يبا روحي شنو اسم الله علي، بس ضايجه لان التانكي مال المي يمكن مزروف، لان من البارحه واليوم ولا قطره مي بيه. بسيطه عم مغايب بسيطه، جوز التانكي مزروف عيني وما يدفع مي، بس انا اقول لك كل اناء مزروف لا يقف فيه ماء، هاي معلومه خليها يعني ببالك. تشوفوا شوفوا شوفوا شلون دا يتفستق براسي ودا يتفلسف، اني وين وهذا الحكي وين؟ شوف دا اقول لك ترى اني راسي يوجعني وما الي خلق لهذا الحكي، دي شوف لنا روح شوف لنا واحد يصعد يشوف التانك ايش بيه، بعدين اقول لك ترى اني ذاك اليوم اشتريته جديد، شنو تقول لي مزروف؟ الزرافه يابا. عم مغايب لا تستغربين، ما شاء الله اشو الطلقات ماليه السماء والشظايا ماليه الجو. ام غايب تكرزين حب؟ اوي شنو حب احمر؟ ما احبه، اني احب الفستق الحامض والخريط. لا عم مغايب ابيض مثل قلبي ما جايس الماي، حلاوة ليل محروقة حرج روحي. لي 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 لا عيني لا استحرم، هذا يقرطوه ويا الشرب. لا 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 وداعتك انا هذا الحب ما اكله يشرب ابدا نهائيا بتاتا ما اكله يشرب. وش وقت تاكله يابا؟ عم مغايب انا من اروح البيت عندي طقوس خاصه، نقعد انا والمره نشرز حب ابيض ونباوع على فيلم السهره، ومرات نجيب بيبسي وكعك، لو مرات نجيب كليتشة وشاي. لما يخلص الفيلم السهره نخلص التعلوله انا والمره عيوني، بعدين شو اسوي؟ اقوم انصب الميز من جديد. راح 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 خليه الك ولمرتك للتعلوله مال اليوم. هذا الحلو كاتني يا عمه، فدوى ايش قد احبه ورده كمله، انت شلون عمتي بيا ما افتهمتي. تانكي مزروف. ليش ضايجه يمه؟ وداعتك الا ازوجك واحد زين يصوغك من راسك لرجليك بالذهب، ليش انا كم ليول عندي؟ اي عمه بس السعاده مو شرط زنقين. لا حبيبه لا، اهم شي زنقين، لان الفلوس هي اللي تجيب السعاده، الحب عمره لا وكل خبز ولا فتح بيت. شوفيني اني عمتك نتزوجت عمك الله يرحمه كان فقر، بس شو اسوي؟ انا حبيته وهو حبني. قضيت حياتي اشتغل بالدلاله وتعبانه ومشلوع قلبي، هسه عود ها يلا اشتميت الهوا. والله ما ادري شو اقول لك عمه، انت مدرسه ما اقدر اناقشك. لا بنتي هذا الواقع، بس الاحلام مثل النزوات، غمض عين فتحي عين شوفيها تنتهي، وذاك الوقت راح تعضين على اصبع الندم. يلا اروح اشوف الغسالة. الله الورد جميل، جميل الورد، الورد جميل، وراح اوديه لاحلى جميل. الليلة حبيبة قلبي. ليلى. هلو ميسو. هلو هلو نوري. هالشيء ما تخاف؟ اخاف؟ وليش اخاف؟ يا ولد هذا طير الحب. يا ولد يا حب، يا ولد يا حب، هذا طير كله بأمراض لو طيور، لو تذبحه لو تبيعه. يا باخ هذا طير الحب ينذبح، وانت تقول انا واني واموت على الحب، والحب حرفين مش اكثر. يا ولد يا ولد، مو هذا كله بمرض بلوز الطيور، مو روح يعديني، روح لي غاد. ولك هذا بالقفص منين يعدي؟ هاي بس الطيور اللي مهاجرة. ايه قش من نفسك، قش من نفسك، دي روح روح روح، ابعد عني يا ابن الناس، خليني بمرام وروح. الورد الورد جميل جميل، وعليه الوان وليه دليل. الورد الورد جميل دليل وعليه الوان. هسه اول ما تطلع اقدم لها هاي الورده واصارحها بحبي، لان انا هسه مسترخي وما متشنج. تفضلي يا ها خالتي رمزية؟ اي خالة رمزية، هاي شبيك اخترعت؟ بعدين شنو هاي الوردة الحلوة شايلها بايدك؟ ها لا ماكو شي خالة، بس هاي الوردة لقيتها بباب بيتكم، يمكن الجهال قطعوها وقلت ارجعها لكم. يلا ولو احنا ما زارعين ورد بحديقتنا، بس هم مقبولة من عندك، شكرا. هسه الا تطلعين انتي، شلون حظ صدق لا قال المثل، هسه الحبيب فوق البعير وقرصته البقايه. هسه لو هي طالعه كان على الاقل اصارحها واشوفها قبل ما يجي الوالد، وانا شلون كنت مسترخي، هسه اني كلش متشنج كلش متشنج. ميسون يا ول ميسون، تعال ابويا تعال، رايتك بشغله، تعال يوم تعال. خاله الله يخليك، هسه اني متشنج اعصابه، اتركيني. متشنج اعصاب الفطير، ولك انت منين لك اعصاب؟ ها خاله ايش رايده؟ قولي لي بسرعة، لان اني اموري العاطفية كلش متدهوره. ولك انت والامور العاطفية كجا مرحبا، مثل ما قلت لك انت فد واحد فطير وملك الفطاره. تعال يمه تعال تعال، اصعد لي للسطح، شوف التانكي مال المي مالتنا، شوفه شبيه، شو المي ينقطع عندنا جوا، شوفه بيه مي لو لا. يابا شو صعدني فوق السطح؟ ها؟ وشنو يعني تريد تكسر ظهري؟ دروحي ما دروحي. ولك شو اكثر منك؟ ولك شلون انسان انت؟ ليش هو انت بيك عظم؟ امشي امشي امشي، اصعد شوف لي التانك شبيه ما بيه. ها؟ اصعد فوق السطح؟ زين خاله وموافق. هاي شنو عيني ابو الميس؟ ايش قبل شوية كنت رافض، هسه صفنت ووافقت. اجاك عيني اجاك. لا هيك خاله، مو اني جتني فكرة عاطفية بهذه السرعة. ليلى. تصوري هذا الجاهل جيراننا، هذا الولد لقيته واقف بالباب وكامش الورده هيك، قلت له هاي شنو؟ كان يقول الجهال مقطعين الورد اللي بحديقتكم. احنا منين ورد بالحديقه؟ يلا اروح اكمل الملابس حتى تصعدين تشريهم. زين؟ صار عمه. معقولة يعني؟ لا بس ليش لا؟ شكو بيه؟ ليلى يلا ماما كملت الملابس، تعالي صعدي شريهم بالسطح. هسه اصعد فوق السطح واقدر اشوف الحب. يلا توكلنا. عزل عزاكم كون ان شاء الله، ناس ما تستحي، ما عندها شغل وعمل النهار كله بالسطح بس تطير طيور. عزل هزاني لو طافية عيني بالله اكمش من ابو رجلين المطينه، ناس ما عندها لا حظ ولا بخت بس قاعدين تطيرون الطيور، ادري فلاونزا الطيور صارت بالطيور وما خلصنا. دعوفونا دفكونا يا اخي، شجعكم شنو ما تستحون؟ يمه هاي صعدها، ما تقولي صعد ايش خاله رمزية. هسه لو صاعد الحب، وينك وينك يا حب؟ وعندي حظ، حظ ما عندي. ولك ميسون وينك؟ شفت التانكي فارغ بي مي؟ خاله التانك فارغ ما بي مي. لعد انزل يمه ميسون انزل، لا توقع وابتلي بيك. اي انا بي حيل. دي روحي دي روحي انزلي انتي ما عليك بيه. دي روحي لزقه خو ما لزقه. اخ وين اشوفك يا حب؟ اخ الحب. احب حبيبي ترى ميسون اذا ما اسوي لك لعن يخبلاني فلا محسود. هاي شنو؟ شنو عم محسود؟ انت مو النوري لو انا غلطان؟ ايه عم محسود انا نوري. زين هذا وياك منو؟ عم محسود هم سكران، هذا كلب استوني اشتريته. يا سبحان الله، حبايه ومكسوره. شنو عمي يا حبايه ايش بيك؟ تصدق نوري اني لو ما اعرفك زين اقول انتو توم. اشكرك عم محسود، هاي المرجيه منك. لا ايش بيك لا تزعل، انا مو قصدي اشبهك بالكلب، ليش هو كلب؟ كلب شبيه حيوان وفي ورفيق درب، لك انت شفايت لك، انت شفايت لك لو كلب، على الاقل يستفيدون منك، هسه انت مضرة مو من نفع وما منك كل فايده. اشكرك عمي، انت اكبر مني وما اقدر ارد، اسمح لي. لك يا ولد تعال لا تروح لا تزعل، انا شبيك دا اشاقه وياك، بس دا اعرف هذا الكلب انت شو تسوي بيه؟ شنو شو اسوي بيه؟ انت قبل شوية قلت هذا حارس امين. شنو اقول لك، طافر عليكم حرامي وجايب كلب تاخذ احتياطاتك، يعني جابك كجهاز حماية للبيت؟ لا مثل ما تعرف انا هوايتي اربي حيوانات. اي بس هذا احتمال ينقل لك امراض، هذا معدي شبيك انت؟ لا لا تخاف، بس الطيور هسه تخوف. شوف ابو عقلين، انت صدق مخك ثخين، لك هاي النوعية من الكلاب تنقل امراض خطيرة. انت شو بعرفك بالحيوانات؟ 24 ساعة سكران، ما تعرف الليل من النهار. لك روح روح، اذا ما لقيتك مربوط وياه وتعوعو انا فلا محسود. اشتري له كلب. عاف الطيور كل شنو عاف الطيور؟ ايش بيه اليوم؟ محسود من عين البشر واولهم عيوني باردة. ايش بيه اليوم؟ ايش بيه؟ ايش بيه؟ شو الشمس طالعه والدنيا ظهر، شو سكرت يعني يوميا ما اسكر. الهوى هوايا اشتري لك برد عالي. ولك تالي وياك ميسون، نمت فوق التيغه ما راح تنزل. خالم غايب راح انزل، الله يخليك راح انزل، مو تورطت شلون انزل ما ادري. مو تقول اني واني، ولك مثل ما صعدت انزل ودير بالك لا توقع. خالم غايب زين ما عندكم درج تخليني على التيغه وانزل؟ ومنين اجيب لك درج يمه؟ ولك اني راسي داغ وانسطر وراح اتخبل، هذا التانكي شلون انزرف ما ادري. خاله التانكي مالتكم الله يحفظه مضروب طلقه والمي دا ينزل من عنده. يا وشلون عرفت مضروب طلقه؟ خاله شنو ما نعرف طلقه؟ هي حياتنا صارت كلها طلقات. اي ايش بدينا؟ ايش نقدر نسوي؟ اقول لك يمه ميسون، هذا التانكي المزروف نقدر نلحمه لو الا نجيب تانكي ثاني؟ خاله عيوني ام غايب شرد اسميك، جيبي درج من جوا اي درج مالتكم خليه على التيغه وراح انزل حتى اروح راس شارع اجيب لكم واحد، شلون واحد يصلح احسن خياط مال تانكيات. ولك منين اجيب لك درج؟ مثل ما صعدت على التيغه انزل. اخ هاي شلون شغله يا ربي؟ مع الاسف، مع شديد الاسف، صعدت على السطوح ادور على طيري، لقيت طيري رايح ويا غيري. ليلى ليلى باسم الحب راح اشيد وشي يصير خلي يصير. لا اخاف اتكسر وينكسر قلبك علي. ميسون، ابن ميسون وين صرت؟ هاي انا هنا. ولك هم بالحمام، ولك راح تخبرني، راح تسوي بي جلطة لو يودون المستشفى المجانين من وراك. لا يابا لا لا لا، مو اني هاي الشغلة مو بيدي يابا، هسه انت لو بيك نفس الشغلة والله شو تسوي؟ ابني هسه لو شوية لازم نفسك 5 دقائق يم الناس كان خلصنا الشغلة. يابا وبكيفي شنو هو بوري وافتحه واسده يابا، هذا اسهال اسهال. عندي سؤال لكم وجاوبون عليه بصراحة رحمه لوالدكم. لو عندكم وليد مثل هذا ميسون هيك يسوي، تزوجوه لو تخلوه دايح؟ ها؟ نحاول؟ ايوه ايش قد قلبكم رهيف. يابا بطي ايش فيها؟ راحت الحمد لله. يلا مشي. راحت. في عافية عافية. راحت يابا. ابني. هابي. يعني متأكد أنا أدق الجرس؟ يابا دق الجرس ولا تهتم. زين مو أخاف نطب يم الجماعة جوا وتطلع بطنك وتفضحني. لا يابا لا، ابنك ميسون متعافي اليوم وكل شيء عبيه. يا الله. يابا رجعت بطنك يابا. اركض بسرعة، اركض يابا، اركض البيت، روح بسرعة بسرعة دروح. تفضل عيني ابو ميسون. اني؟ والله ما ادري ايش اقول لك، بس ايش دحكي ايش بيك يا عيني، ايش بيك تعتعد؟ دحكي قول امر خدمة رايد شيء. والله يا رمزية ابني ميسون عنده سهال، وجيت عليكم بلكت عندكم حبوب سهال ابني ميسون. يا ليش ما اجيب لك عيني دسترولايت للارضاع الفموي؟ وش قالوا لك عيني؟ ايش مكتوب على بابي؟ صيدلية رمزية للخدمات الطبية، دفوت عيني فوت، شنو هالطلبات البايخه؟ ما عيب يا ربي. صدق طلبات بايخة. هسه انا شورطني وجيت وياه. اخ انا تالي عمري اطلع بصخام الوجه ويا من؟ ويا رمزية.